ما شاء الله خفاف. نقسم لكم باش تشوفوا معنا كيفاش جاو، ما يجوا معجنين ما والو. ها شوفوا ما شاء الله تحفة وفارغين، والحشو هنا اختياري. صحيح ما شاء الله تحفة. يلا جربوهم بالصحة والراحة. اليوم فطائر مقلية في التوب، تبعوا معايا. مغرف معمره مليح تاع خميره الخبز تكون ممسوحة ماشي bombée، ومغرف ممسوحة تاع السكر تكون كبيرة. عندنا هنايا زوج كيسان ماء دافي، غير بالفرشيطه عادي نخلطو. نديرو هنايا نص كاس تاع الزيت. عندي هنايا خميره الحلويات ملعقة صغيرة. هنايا نضيفو الفرينة، ندير الملح، نزيدو الفرينة غير بالمغرف تاع الخشب ها هي، وتجمعي. كي تحصلي على عجينه عجنيها واحد لزوج دقائق، غير زوج دقائق كافيه جدا. نزيدو الفرينة حتى نتحصلوا على عجينه. بعد ما لميت العجينة تاعي نخليها تتخمر 30 دقيقة، والحشو راه واجد. ونجو نشكلوا العجينة تاعنا بالحشو ونقلوها مباشرة.